شو لك شلون افترت الدنيا؟ شفت شلون افترت؟ 33 سنة ورديت لي قراب. ليش شبع الصندات من المعلم من وراك؟ الغراب العطشان، الغراب العطشان، الغراب العطشان كسر الجرة. الغراب العطشان حطينا حسو، حطينا حجار بالجرة، صعد الماي شرب. ولك تدري شو اخذت بامتحانك؟ صفر. ذاك المدير. اشرب يلا اشرب. اشرب عليها بالماي. اشرب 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 اشرب. هم بعد تعطيش؟ هم بعد تعطش قوات. ولك 3 سنين انا بصف واحد من وراك. صيف هذا صيف. هذا هسه تجيتني وبعد احمد والرشد الاعمى، ان شاء الله الاقي احمد وجده، ان شاء الله اعبرهم مو الشارع المحيط. اشرب. مو 6 طباقات، 5 تكذيب. يتفل عليه ما يخالف، يتفل عليه، يتفل يتفل. هاي جزاتي تسوي جنب البشر تسوي. ولك شباب دمرتك والله، شباب تسوى راسك رسبتها. حتى شنو طيزك؟ ظلت ذيك واحد تدفع عرباين. نزل طيزك. واللي واللي مدري وين من وراك. شنو انت ولك؟ والله ما ادري. انت شنو انت؟ انت شنو انت؟ شغله عظك. بس عمي احنا قلوب.